بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آل الله. مشاهدينا الأكارم، نرحب بكم أجمل ترحيب في حلقة جديدة من برنامج مسجد الكوفة وطبيعته العلمية. بعد أن خضنا في تفاصيل مسجد النبي صلى الله عليه وآله وسلم ودورة في حياة المسلمين، الآن نحط رحالنا في مسجد الكوفة المعظم، ونتناول فيه شخصية أمير المؤمنين عليه السلام وتأثيره في هذا المكان المقدس. وكما عودناكم باستضافتنا للدكتور حسنين الحلو، نرحب به باسمكم أجمل ترحيب ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسوف أيضا نخوض في تفاصيل هذا الموضوع، وسؤالنا نتوجه به إلى جناب الدكتور هو: هل أن الحركة العلمية في هذا المسجد المعظم بدأت قبل دخول أمير المؤمنين عليه السلام إلى هذا المسجد، أم كانت هناك بوادر لحركة علمية فيه، يعني من قبل بعض الصحابة؟ يعني بإمكانكم أن تبينوا لنا هذا الموضوع. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. حقيقة أن الموضوع الذي تكلمتم به وهو الحديث عن الحركة العلمية أو دور أمير المؤمنين سلام الله عليه، كما تعلمون ويعلم الجميع أن الإمام علي عليه السلام قد رباه الرسول صلى الله عليه وآله، وهذه التربية كما قلنا في الحلقة السابقة لها انعكاسات وآثار، وهذا التأثير أثر تباعا على الأئمة سلام الله عليهم. وبما أن الإمام علي عليه السلام هو حامل لواء الرسول صلى الله عليه وآله وهو من بعد رسول الله صلى الله عليه وآله، كان حري أن يتخذ مكانا ويتخذ موقفا ويتخذ موطنا لكل هذه التداعيات، ويعمل من أجل خدمة الإسلام والمسلمين، وهي النقطة الأساس عند أمير المؤمنين سلام الله عليه، أن يكون الهدف الأسمى هو خدمة الناس. وكما تعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. هناك هدفية. القضية الحقيقية الغائبة عن البعض أن الهدفية الفعلية التي جاء منها أو إليها الرسول صلى الله عليه وآله هو أن يعطي مجالا واسعا للبشرية أن يلتحقوا بركب الله سبحانه وتعالى، لأن البعض غاب عن هذا الركب، والبعض ابتعد عن هذا الركب، والبعض غاص في تفاصيل موغلة وبعيدة كان تأثيرها في المسجد الذي هو انسحاب الإنسان حتى يكون في هذا الركب المبارك. القضية المهمة في هذا الموضوع أو محور الحلقة فعلا هو عن دور أمير المؤمنين ومن قبل الإمام علي بن أبي طالب سلام الله عليه السلام. قطعا مسجد الكوفة أغلب الكتب التاريخية تتناول على أن هذا المكان كان معبدا لآدم عليه السلام، وكان موطئا للملائكة، وكان محط الرحال الفعلي لكثير من البشرية على طول خط البشرية. هناك كتب تذكر بأن هذا المكان فيه طوفان نوح عليه السلام، كتب تاريخية أخرى تذكر بأن هذا المكان تأسس في السنة الهجرية 17 الهجرة، ومنهم من قال أنها 19 الهجرة. هناك اختلاف طبعا في الكتب التاريخية. كل هذا التأسيس وكل هذه الرحلات والتوقفات التاريخية كان فيها نوع من أنواع العطاء. عندما نقول إذا قلنا بأن بعض الكتب التاريخية تقول بأنه هذا المكان هو معبد أو مكان عبد فيه آدم عليه السلام، فقد أضفى لهذا المكان شرفية وأعطى لهذا المكان مجالا للتعبد ومجالا لفهم العبادة. بما أن آدم عليه السلام هو أبو البشرية، أعطى لهذا المجال هذه الحركة الفعلية وهي حركة العبادة، لأن الناس كما تعلمون هم ليسوا على نطاق واحد من الديانة، هناك ديانات متعددة، ولكن عندما تعلم بأن آدم هو أبو البشرية جميعا والمتفق عليه هو الذي عبد في هذا المكان، قطعا سيكون هناك انصراف للأذهان لهذه الحركة التي أسسها آدم عليه السلام. وهناك وقفات ورحلات كثيرة في هذا المسجد المبارك سنذكرها إن شاء الله في الحلقات القادمة إن شاء الله، ولكن الموقف الأساسي الفعلي هو أمير المؤمنين عليه السلام عندما دخلها في شهر رجب المبارك وجعل من هذا المكان موطئا لخلافته عليه السلام. طبعا هذا الموطئ لم يكن موطئا يعني اختاره الإمام عليه السلام اعتباطا أو في ليلة وضحاها، وإنما هناك قضايا استراتيجية جعلت الإمام عليه السلام يختار هذا المكان.
قضايا استراتيجية كثيرة فعلية هي التي حركت المنشأ الفكري وهي التي حركت الموقف الاقتصادي. الإمام سلام الله عليه كان يعلم علم اليقين بأن هذا المكان هو مكان استراتيجي لكل الحراك الذي سيكون بعد. أولا المدينة المنورة لم تكن مهيئة بقدر ما كانت مهيئة الكوفة. المدينة المنورة أصابتها انتكاسات اقتصادية، انتكاسات اجتماعية. هذا الموضوع سوف يكون له نعم باب حلقة نعم خاصة حلقة إن شاء خاصة. الله، يعني تأثير أو دور تأثير أمير نعم. المؤمنين عليه ولكن السلام الإمام علي عليه السلام جاء إلى هذا المكان ومسجد الكوفة المعظم حتى يعطي ما أملاه عليه الرسول صلى الله عليه وآله من يعني حكم هل وجده وفكر. بكرا؟ نعم. يعني لم يكن هناك شخص مثلا آخر من الصحابة نعم قد قام بهذا الدور؟ طبعا يعني هناك كثير من نشر الصحابة العلوم أو نعم الاستفادة. نعم أحسنتم. كان نعم. هناك كثير، يعني حتى وإن كان المجال محدود نعم دكتور، نعم ما يعني لا طبعاً إشكال في نعم ذلك، يعني طبعاً كان أكو محدود مثلا بالقرآن الكريم نعم مثلا، نعم باعتبار مثلا شخصية ابن مسعود، نعم عبد الله بن مسعود هو أو بقية نعم الصحابة. نعم جئت بالحديث. طبعا الرسول صلى الله عليه وسلم حط الرحال لكثير، لبعض، لا نقول كثير وإنما لبعض من الشخصيات أعطاهم إمكانية التواجد في هذا المسجد لنشر علوم الرسالة المحمدية، لأن هذه الرسالة تحتاج إلى ثقل وتحتاج إلى من يوظفها توظيفا فعليا وصادقا. يوطد لها. نعم يوطد لها ويمهد لها. العراق كان في تلك المرحلة جديد عهد بالإسلام، ليس كالمدينة المنورة ومكة. أنتم تعلمون بأن الرسالة المحمدية وجدت في هذين المكانين، وبعض الدول المجاورة لم تكن لها هذه، يعني لم يصل إليها الإسلام بفعله وفاعليته. كان لابد من إرسال. فالحملات التي أرسلها الرسول صلى الله عليه وسلم كابن مسعود، والحملات التي أرسلها الرسول صلى الله عليه وسلم بعض الصحابة والتابعين لإعطاء. نعم. عذرا على المقاطعة، أنه مسجد الكوفة عرف بعد أن أسسه سعد بن أبي وقاص، يعني نعم في 17. نعم قطعا هو هذا النقطة المهمة أشكرك عليها. نعم. طبعا أغلب الكتب التاريخية تذكر أن سنة 17 هجرية و19 هجرية عندما يعني ذهب نعم عندما ذهب الكوفة هذا عندما ذهب سعد بن أبي وقاص ودخل، أراد أن يتخذ مكانا مهما، وهو أخذ الأنبار. أول مكان وطأه وأراد أن يأخذه لجنده هو الأنبار، ولكن كان هناك نواحي بيئية ونواحي اقتصادية مما جعله يبحث عن مكان فيه نوع من الخصوبة والاقتصاد ووفرة السكان، فحط يعني نظره على مسجد الكوفة. وهذا حقيقة كان تأسيسا فاعلا ومبتكرا، لأن مسجد الكوفة في تلك المرحلة، طبعا في مسجد الكوفة كان يحتاج إلى نقطة أمل جديدة وإلى نقطة تفعيل أخرى، بما أنه كان نقطة قديمة كما ذكرنا في بداية الحلقة، وأن آدم عليه السلام اتخذه معبدا، وتتالت عليه المراحل التاريخية بوظائف مختلفة، منها معبدا، منها مهبطا الملائكة، منها فكريا وعلميا وثقافيا، إلا أن المرحلة الأساس التي وقف عليها هي كانت بقدوم الإمام علي عليه السلام في شهر رجب المعظم. وكانت هذه الانطلاقة حقيقة فيها نوع من أنواع التفاعل، لأنه أراد أن يعطي مجالا وزخما فاعلا للقضية الإسلامية الحقيقية، لأنها وجدت في بعض نقاطها ضعفا، في بعض الجمهور وجد هناك مناطق ضعف، كان لابد أن يؤسس لقاعدة جماهيرية فعلية مشرعنة. القضية الأولى والمهمة عند الإمام علي عليه السلام هو شرعنة الموقف. لماذا بعض المواقف بعيدة كل البعد عن الرسالة المحمدية؟ كان مسجد الكوفة فيه نمطا فعليا لإعطاء مجال للرسالة، وهذا النمط الفعلي الذي أعطاه أمير المؤمنين عليه السلام كان ضمن السلسلة التي قلناها في بداية الحلقة، أن يكون هناك توظيف من الرسالة المحمدية والإمامة لتكون منبعا فاعلا لمن بعد الإمام عليه السلام، من بعده من الحسن والحسين سلام الله عليه. فإذا نستطيع أن نبني على أن لا وجود لشخصية مؤثرة في ذلك الوقت، يعني قبل دخول أمير المؤمنين عليه السلام هناك شخصية إلى هذا الميدان، يعني كان الإمام سلام الله عليه أكثر تأثيرا وتأثرا فعلا. يعني أغلب الكتب التاريخية تذكر والكتب الفكرية تذكر أن الإمام سلام الله عليه أعطى مجالا واسعا لمسجد الكوفة المعظم ولمدينة الكوفة لتكون منارا مشعا. وإن شاء الله في الحلقات القادمة سنتكلم عن المواضيع التي أسسها الإمام سلام الله عليه في الناحية الاقتصادية، في الناحية الاجتماعية، في الناحية الثقافية، في الناحية العلمية والتعليمية. أسس الإمام سلام الله عليه كل هذه النواحي حتى تكون منبرا فاعلا في مجتمع الإسلام. إذن نكتفي بهذا القدر إن شاء الله، ونعد المشاهدين الأكارم على أن نقدم لهم المزيد والمزيد في هذا الخصوص، شاكرين الأستاذ
الدكتور حسنين السيد حسنين الحلو. شكرا جزيلا، والشكر متواصل لكم أحبتنا حتى نلتقيكم في حلقة أخرى. لكم منا أجمل المنى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.